قبل ما نبدأ صلى على النبي. وقصتنا النهاردة عن شاب غني بيحب بنت فقيرة واللي بتقرر تنفصل عنه بسبب أمه، بس هو بيفضل معجب بيها كتير. فيا ترى ترجع ليه ولا لأ؟ ده اللي نعرفه. بس لو أول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير. ويلا نبدأ. قصتنا بتبدأ مع الست دي واللي اسمها كيم سون جو، وهي قاعدة بتبص نظرات غريبة للبنت الجميلة دي واللي اسمها هان يون سيو، وبتعرفها في انها تنفصل عن جون. وهي بتقول ان صاحبها اللي ارتبطت بيه مدة سنة وست شهور اكتشفت ان الابن الاصغر المساهم الرئيسي في شركتهم. ولما بتوافق كيم بتتبسط جدا وبتروح تديها المال وبتروح تكتب فيها رقم حساب خاص بيها، وبتشكرها علشان هي كانت متفهمة اللي حصل وانهم كانوا كويسين مع بعض من غير مشاكل. وبتعرفها في انها محتاجة وقت عشان تعرف تنفصل عن جون، خصوصا انها لو انفصلت على طول هيتعقد وهتخليه هو اللي يبعد عنها بمشاعر قليله تجاهها، وعايزه شهرين عشان تعرف تعمل ده اصلا. وعشان كده كيم بتقرر تصدقها وبتسالها لو ارتبطت بابنها من غير ما تعرف هويته وانها فعلا بتحبه بجد ولا لا. ومن هنا بتفتكر وقت ما كانت مع جون اصلا، ومن الواضح انها بتحبه فعلا وكانت مبسوطه معاه على طول. وبتقول انها حبته كتير وما كانتش عارفه اي حاجه، وانها مش هتاخد منها اي مال، وان في خلال شهرين هتقطع علاقتها بجون وبتقرر تمشي. واللي بنعرفه في النيون هي مديرة في شركة كبيرة في كوريا. اما جونوو هو شخص بسيط فيها وصاحبها، وبتقول ان حياتها زي حياة سندريلا كده، وانها كانت مذهولة وقت ما راحت الحفلة بس اكتشفت الحقيقة بعد كده وحياتها الحقيقية، وانها مش عايزة تكون في علاقة تقلل منها او تجرحها. وهي بتودع سيو جون، فبتروح تعرف الاتنين دول واللي اسمهم لي جي وكيمري، ومستغربين علشان هي وجون على طول مع بعض اصلا. واللي جاي بيفضل مش مصدق ده علشان هما كانوا حبايب على طول، وده عشان بتعرفهم في ان الابن الاصغر رئيس مجلس الاداره، وان الابن الاصغر التكتل، وانها عرفت ده من حوالي شهر علشان ما كانتش متخيله انه ابن الرئيس. وراح وعرف نفسه للمجموعه اللي مديرته بتكون هي يون، وانهم كانوا بيتعاملوا معاه كأنه فرد عادي، وما كانتش تعرف كل ده حتى وقت ما كانت بتخرج معاه مرتبطه بيه اصلا. وبيكون معاها على طول وبيودعها، وبيكون رافض انها تروح تكتشف بيته، وبيكون بيجيب لها هدايا غاليه جدا، وبتكون رافضه الهدايا الغاليه دي علشان ترد المال بتاعها. وقالت ان ده صدفه بس الشهر اللي فات شافته وبيتقابل مع شخص وبيخليه يروح يشرب معاه واللي بيكون نائب رئيس. وبتصدم لما بتسمع في انه بيقول ان اخوه، وبيتكلموا عن اللي بيحصل زمان. وبتبدا انها تفهم كل حاجه موجوده وبتكون مش مصدقه ده خالص، وهي مصدومه جدا وبتقرر تروح له وبتصدمه. وبتكون متضايقه علشان هو ازاي ابن عيله غنيه وما عرفهاش ده خالص، وانه كان بيخليها طول السنين دي هي اللي تدفع ثمن الوجبات، وهو ده اللي فرق معاها كتير قوي. وطبعا جاي وري بيكونوا مصدومين لما بيعرفوا ده علشان اهل هم اللي بيصنعوا بطاقات الفيزا دي اصلا. وبتفضل تفكر في ازاي معامله امه ليها، وانها اتفقت مع امه عشان تسيبه مقابل المال، ومستغربه في انها ليه عملت كده. فبتعرف انها عملت كده عشان دراسه جيسوك اخوها، وري بتلوم انها قبلت ده وعلشان كده بتعرفها في انها كانت هتبعدها عنه بالعافيه. فقالت انها تستفاد اكتر عشان علاقتهم كده مستحيل انها تكمل، ومش عارفه تعمل ايه بما انها تقابله حتى بعد الانفصال. ويوم بتفكر في انها تمشيه يدرس بره كوريا وقتها، وساعتها يبعدوا عن بعض، وبتكون حزينه وبتمشي على طول. وبتروح تودعها وري مش عارفه تعمل معاها ايه اصلا، فبتكون ماشيه وهي حزينه. وفجاه جون بيرن عليها بس بترفض على غير المعتاد، وبتكمل في طريقها عادي، وده بيخليه مستغرب. فبنروح لنائب رئيس الاداره واللي اسمه سوون، وهو متأنق وبيروح ياخد رايه في الملابس دي، خصوصا افضل خياط في كوريا واللي صنع البدله بتاعته. وفجاه بيتكلم معاه على ان يوم مش بترد على مكالماته اصلا، وعشان كده سيون بيبدا يقول عن زوجته اللي مش مهتميه بيه خالص، وبيتكلموا عن علاقتهم. وبيروح يبحث عن ميجين ومستغرب انه لسه بيستخدم موقع التواصل الاجتماعي بعد ما كان سكران وطلع بس على طول. وبيروح يوريله اللي ميجين بتعمله وانها بتنشر كل حاجه هي عايزاها، بس جون بيكون مش مركز معاه خالص وسرحان، خصوصا ان يون مش بترد عليه وهو عاوز يوصل لها، وعشان كده بتبعت له في انها تعبانه وهتقابله بعدين. وبيروح يشوف صورتها وبيفرح جدا بيها. فبيعدي اليوم وبتروح تستعد انها تخليه يسيبها ويفقد الاهتمام بيها خلال شهرين، وهي مش عارفه ازاي تعمل ده. وفجاه هو بيجي لها، واول ما بتشوفه بتقلب بطه بلدي وبتحن لها على طول، وبتزعل من نفسها وبتروح تفكر في انها ازاي تخليه يفقد الاهتمام بيها. وبتقرر تبحث على جوجل وبيطلع خيارات انها تاخد منه ملك كتير اصلا، وبالفعل بتروح تطلب ده منه، وبيقرر يديها الملك كتير اللي عايزاه واللي بيكون غني، وبيديها اي مبلغ هي عايزاه، وانها تبقى تقول له على طول ومش بيكون همه. بس بتلاقي في ان دي فكره وحشه بما انه شخص غني، وعلشان كده بتشوف تاني اختيار انها توري له جانبها الجامد، واللي بتفتكر انها تروح تقود العربيه وتتابع الراجل اللي ضايقها واللي بيكون معاها فيه، وانها بتفضل متعصبه جدا وهو بيركز فيها وعاوزها تهدى شويه، وشايفه في ان ده يكون غريب اصلا. ومن هنا بتشوف الفكره دي واللي من الواضح انها تعجب بيها،
وبتروح وبتقرر انها تفضل مكشره على طول وحزينه ومش عارفه تعمل ده علشان ده غير طبيعتها اصلا. ومن هنا جون بيجي وبيجيب مشروبات لكل الطاقم اللي معاه وخصوصا صاحبه باي وصاحبته يونغ، وباي بيفضل يعرفه انه مش بيعرف يعمل حاجه كويسه اصلا، ولما بيكون بيزعق فيه بيلاقي فينيون بتبصله وبيخاف كتير منها اساسا وبيسكت على طول. ومن هنا يونغ بتروح تفرح وعايزه تشاركهم اللي بتعمله، ولما بتبص ليون بتلاقي انها متعصبه جدا وبتقرر تسكت برضه، وحتى لما جون بيشوفها بيتصدم وشايف انها بتتصرف بغرابه جدا، وكلهم بيروحوا يتجمعوا علشان يغربها كتير النهارده. ويونغ بتفكر في انها تستقال قريب او ان يون في مزاج وحش اصلا، وبيروحوا يفكروا في الحاجات اللي عايزين يغيروها وان مش طايق الحاجات اللي في المكان علشان لازم يهونوا على الموظفين اكتر من كده. وبيرجعوا تاني هم مرتبكين من يون اللي جون بيبص لها وعاوز يعرف يعملها النهارده بما انها بتتصرف بغرابه. فبيعدي الوقت وبتروح تفكر في اللي عايز تعمله وازاي تخليه يبعد عنها، ولما بيروح يقول لها حبيبتي بتكون بتحن لها على طول وبتفكر في انها تتصرف كده بره العمل، وبتعرفه في انها عايزه تاكل اي حاجه ومستغرب علشان هي على طول بتختار اللي عاوزاها. ولما بيرد لها الطعام الكتير بتفضل ترفض برضه، وبتعرف ان اي حاجه هيقولها ترفضها طبعا، ومهما يقول كل الحاجات اللي بتحبها بترفضها، وشايفه انه بيزعجها طبعا، وشايفه ان ده محرج ليها علشان اول مره تتصرف كده، وعشان كده بيقرر ياخدها وبيمشي من المكان ده وبيروح المطعم عشان يجيب لها الطعام اللي بتحبه، خصوصا انه عارف انها تعجب بالمكان بس هي بتنكر، ولما بتاكله بتكون معجبه جدا بيه اصلا وبتحاول توقعه في الكلام وتعمل معاه مشكله في اي حاجه بتكلم معاها فيه، وبتكون رافضه وخصوصا لما بيكون عاوز يعرف انها متغيره معاه وبيفكر في انها عايزه تشوفه وهو متضايق عليها، وعلشان كده بتنكر وبتقرر تمشي تروح الحمام علشان ما يبانش عليها خالص. وبالفعل بتروح وشايفه في ان اللي بتعمله ده مش هيحصل عشان جون بيحبها جدا، وبتفكر في انها تخليه كده فده يحطم قلبه، وانها لو قابلت واحد تاني فاكيد هيسيبها بس مش عارفه تعمل ده ازاي خالص. فبتطلع بتلاقي ان صاحبه المطعم بتتكلم عليها في انها متضايقه ولو عملت حاجه وحشه، وبرغم كده بيفضل شايفها كويسه جدا وهو بيشوف انها متاثره، وبتفكر في انها ازاي تنفصل عنه كده وبتكون حزينه جدا. فبتمشي بتقابل ري واللي شايفه في الناس ما انفصلتش عن جوون وعارفه ان ده هيكون صعب عليها اصلا وعاوزاها تعيش صراحه احسن، وجاي بيجي يقول اللي عمله وعايزه تجرب الاختراع اللي عمله بس بترفض، وعشان كده بياخدوها بالعافيه اصلا. وبيتكلم مع ري على ان ازاي تنفصل عن حبيبها وعايزين انها تشرب كتير عشان تسكر وتنسى الحزن اللي هي فيه ده. فبنروح لسوون اللي بيكون مع امه كيم وبيكون مش مصدق في ان يون اخدت منها المال عشان ما كانش مفكر في انها من النوع ده، وده بيكون مريح كيم عشان تريحهم بعدين، وبتسأله عن علاقته مع ميجين زوجته واللي بيقولوا انهم كويسين مع بعض وهم اصلا مش كده، وكيم بتتفاخر بانها اللي مختاراها وشايف ان جون هيجي يشكرها بعدين، وبتكون عايزه تعرف اذا كانت يوم مرتبطه بجون عشان ماله ولا لا، وعايزه تشوف ايه اللي هيحصل في النهايه. فسوون بيشوف ان قلب اخوه جون هيتكسر وبيفكر في انها فعلا ممكن تاخد المال ولا لا، فيوم بتكون سكرانه وبتتكلم عن انها مش هتكون زي سندريلا ابدا علشان ده مش هيحصل، وانها تنهي علاقتها مع جون، ويري مش عارفه ازاي تعمل ده بعد الحب اللي بينهم ده اصلا، وبتقرر انها تبعت ليه انها تنفصل، ويري بتمنعها علشان ده وحش انها تعرفه كده اصلا. ومن هنا يوم بتبكي علشان مش عارفه تعمل ده ازاي ومش عايز تاذيه بس شايفه ان ده يكون حل كويس ليهم هما الاثنين، وبتنام وهي حزينه جدا وبتتاسف لجون وبتبكي. فبيعدي اليوم مع جيسوك اخو يون اللي بيجهز الطعام، وده علشان يون تروح وتاكل معاه، وبيشوف انها ايه اللي ضايقها ولا تكون اتخانقت مع جون ولسه شايف انه فير اصلا ومش بيحبه، فانا بيروح يمشي وبيكون هو الابن الاصغر لمجموعه تكتلات وغني جدا، واخوه بيفضل يتكلم على ان الحب لوحده مش هيعيشهم، وفجاه بيراسلها وعاوز يعرف ايه اللي قالته، وبتفتكر وقت ما بعتت ليه وكانت عايزه تبعت ليه رساله الانفصال، وبتكون مش مصدقه في انها بعتتها في دردشه الجروب اللي بينهم اصلا، وبتروح ومش عارفه انها عملت كده وعايزه تفضحه قدام الكل كده عادي ومش عارفه تتصرف ازاي اصلا. فبتروح تدخل الشركه وبتشوف جون على طول في وشها وبتكون مرتبكه جدا منه بس بتدخل معاه اصلا، فبتكون بتتجنبه ومش عارف هي بتعمل كده ليه، وبتقول انهم اتكلموا امبارح جدا ومش عارفه ايه اللي حصل ومش فاكره، وشايف انها شربت كتير امبارح وعايزه توضح اللي حصل في الرساله دي، بس انا باي ويونغي بيركبوا معاهم وباي بيتكلم معاها ان الرساله اللي بعتتها دي كانت ايه وايه اللي حصل عشان تبعتها، وعشان كده بتعرفوا انها كانت سكرانه، وبيقرا الرساله لجون اصلا وعايزين يعرفوا ايه اللي بيحصل ولا يكون بتتكلم على جون.
وبيروح يتكلم عن الحلاقه وعن اللي حاسين بيه والرساله الغامضه دي، وعشان تسكته بتقول انها عم تسرح شعرها اصلا وانها مش لاقيه صالون كويس، وعشان كده يونغ بتقرر انها تبقى تروح معاها احسن. وبالفعل بتروح وبتكون متضايقه وعاوزه ان جون يصدق فعلا ده ولا لا. فبنيجي لليل وبتشوف الناس سجلت مكالمتها مع جون اللي انكر ان حاجه حصلت، بس هي طلبت منه الانفصال اساسا. وبتكون ماشيه وهي حزينه وبتبكي وبتقرر تروح له وبتلاقي انه بيحاول يخبي اللي حصل وبتواجه باللي حصل امبارح، وبيكون مش عاوز يسمع ده. وبيعرف انها قابلت امه اصلا، وعرف ده من سون لما قال له ان يون بتتصرف بغرابه تجاهه، وحب يعرف اللي حصل عشان ما تجرحش. وبيقرر يتكلم مع عمه بس بتوقفه علشان ده مش هيفيد بحاجه، وعايز انهم ينفصلوا، وده بعد مقابلتها لامه. وكانت المفروض تشوف ده لما عرفت انه غني ومش عارف ليه مش حابه تعيش معاه على طول، والحاف انها كانت حباه وبتتخيل لحظاتها معاه على طول وعايزه انها تحبه لشخصه مش لخلفيته، والحاف انها حبته من اول ما شافته وقت ما كان بسيط مش غني، وان امه عندها حق ومش عايزه اميره يجيلها على حصان وممكن يدخلها في مشاكل، وعشان كده بيوقفها وبتاسف لها على الموقف اللي حطها فيه. بس هي بترفض الكلام وبتعرفه في انها تنفصل وبتسيبه وبتمشي على طول، وعشان كده بيروح وراها وبتعرفه في انها قبلت بالمال وانها مش بتحبه وبتحاول تكسر قلبه وبتخليه يبكي وتمشي على طول. وده وهي بتبكي اصلا وبتقول ان سندريلا اللي بتسيب الامير هتسيب اثر في النهايه، وانها حاولت تتخلص من كل حاجه رغم انه وحشها اصلا، وبتشوف انه واخد اجازه فجاه ويبعد عنها كمان، وان الحياه بتاخدهم في مسؤوليات عشان تتجاوز اي ازمه في حياتها. بس هي لسه ما عرفتش تتخطى جون اصلا. فبيعدي الوقت وهي بتكلمها عن عوده جون واللي بتكون رافضه تتكلم عنه، وبتفتكر وقت ما كعبها اتكسر وهو ساعدها وراح يهتم بيها من كل جانب، وكانت فرحانه جدا بيه، وبتشوف ان بيهتم بيها على طول وان بيكون وحشها كل المواقف دي اصلا. فباي ويونغ بيشوف التجهيزات اللي حصلت وبيلاقي جون كمان والتجهيزات اللي كانوا بيحلموا بيها اصلا، وبيفرحوا بشكل كبير وبيراسل يوم بده. وبتلاقي ان جون بقى مدير الشركه خلاص، وفجاه هو بيجي وبتشوفه وبتقرر تجري بس بتقع، وعشان كده بيروح جري عشان يلحقها قبل ما تتاذى، وبيركزوا ببعض وبيقرر يلبسوا ليها زي ما حصل اول مره بينهم. هو بيعرفه انه مش هيضايقها في الانفصال، بس هو يفضل متعلق بها على طول وهيفضل موجود في كوريا وهيفضل معاها، فبلاش تكون وحشه معاه اصلا. وبيصدمها كتير وبيركزوا بعض هما الاتنين، والجزء بيخلص على هنا. فترى اللي هيحصل مع جون ويون ده نعرفه الجزء الجاي. تابعونا، فما تنسوش اللايك والاشتراك في القناه وتفعيل الجرس حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. سلام.